اليوم غادي نشوفو الدرس ديال غرامير. لاكوز هي السبب. هو درس اللي مشهور معروف كيعجب كاع التلامذ، غادي يجيكم ساهل بزاف. نشوفو الأمثلة. J'observe et je découvre. Le pharmacien الصيدلاني est débordé فايض، يعني مضغوط بالوقت وفايض، car il y a beaucoup de monde au comptoir، حيت كاين بزاف ديال البشر في الكونطوار قدامو، يعني كلشي باغي مزروب وباغي ياخد دواء وهادي ودوخوه. إلي ديبوردي. باش ديبوردي علاش هو مديبوردي؟ لأن بزاف ديال البشر واقف عليه كونطوار وكيقولو سير بينا عطينا هادي. هنا زبير emmène son fils chez le médecin. زبير جاب ولا دا ولدو للطبيب، هذا حدث. هنا غادي نعرفو لاكوز السبب. إذا باش غنبداو بهاد الأداة ديال لاكوز، هاد الأداة باسكو، لأن كيما شفنا، لأن علاش هاد السيد مضغوط ومقلق ومعصب؟ لأن البشر واقف عليه. هنا زبير دا ولدو للسبيطار، علاش؟ هنا نعرفو لاكوز السبب. parce qu'il a beaucoup de fièvre، لأن باسكو وتلاقات او مع هاد اي، هاد دو فويال تلاقاو، كنحيدو الأولى وكنديرو هاد أكسون. parce qu'il a beaucoup de fièvre، حيت فيه بزاف ديال السخانة. لا فيèvre هي السخانة، إذا فيه بزاف ديال السخانة، داكشي علاش داه لعند الطبيب. هادي اللي تبقى تدوخكم بزاف، هاد كوم حيت شفناها في واحد الدرس ديال لا كومباريزون. مثلا لو فيس اي كوم سون بير، الولد راه بحال بواه. إذا هاد كوم راه ماشي د لا كومباريزون، هاد كوم عندها معنى آخر. كوم إلي فاتيغي لأنه مريض، كوم إلي فاتيغي. هنا المعنى ديالها ماشي هذا بحال هذا، المعنى ديالها هو لأنه مريض، مالو ما يمشيش للمدرسة ولا شنو. إل غاستو لي بطبيعة الحال غادي يجلس في الدار، يشد الفراش، إل غاست سيبقى في الفراش، في الناموسية ديالو ناعس. إذا كوم حداو منها من تكون في الأول، شوف المعنى ديالها واش كتعني لأن ولا كتعني لا كومباريزون اللي شفناها من قبل. هنا il n'a pas pu venir، هذا راه pu راه لو فيرب pouvoir. il n'a pas pu pouvoir، ما قدرش، هو ما قدرش. هنا لا نيغاسيون، ne pas وسطها l'auxiliaire avoir. il n'a pas pu venir، ما قدرش يجي، à cause بسبب de son entorse à la cheville. بسبب il n'a pas pu venir à cause de son entorse à la cheville. l'entorse هو الالتواء، تلوات له الشوفيه. الشوفيه هي اللي تحت داك العظم ديال الرجل، تلوات له الشوفيه. كتوقع بزاف اللي كيديروا الرياضه. اذا الالتواء ديال الشوفيه، ديال الكاحل، ما يقدرش يجي. كاينه واحد الملاحظه مهمه، هاد اكوز كدار ملي كتكون السبب خايب، يعني كنقولوا بسبب وقعت له حاجه خايبه. ولكن مثلا تقول جي ريوسي ليكزامان، نجحت في الامتحان، غتقول له اكوز دو طون ايد، بسبب حاجه خايبه. لا تقول له غراس، دابا نشوفها غراس ا طون ايد، بفضل. بسبب كتكون هاد اكوز كتكون في حاجه خايبه، تلوات له رجلو. ولكن غراس راه بحالها، زعما نقول جي ريوسي ليكزامان غراس ا طون ايد، ولا اطون اكسبليكاسيون، والشرح ديالك هو اللي خلاني انا ننجح في الامتحان. اذا الحاجه خايبه كنديروا فيها اكوز، حاجه زوينه كنديروا فيها غراس. عقلوا عليها مزيان. ندوزو الاسئله. اش قال لنا؟ لي لي مو اون كولور، قرا هاد الكلمات اللي بالالوان. كار، باسكو، كوم، اكوز. ا كيل كيستيون ريبوند سيز اكسبرسيون؟ الى اين سؤال كيجاوبوا هاد لي اكسبرسيون هادو؟ اين السؤال اللي كيجاوب عليه؟ غنقولوا بانهم كيجاوبوا على لا كيستيون علاش، بوركوا. ريبون على كيستيون بوركوا، علاش هذا الدولة، علاش هذا معصب، علاش هذا الدولة للسبيطار، علاش هذا ما يمشيش للمدرسة، علاش هذا مثلا ما يجيش لأنه تلوات له الرجل. إذا كيجاوب على السؤال بوركوا. les expressions elles répondent à la question، على السؤال pourquoi، لماذا. ندوزو نشوفو السؤال الثاني. قال لك que veut-on savoir en posant ces questions؟ اش باغي نعرفو من كنوضعو هاد الاسئله؟ غتقول له سيدي on veut savoir la cause، السبب. نريد ان نعرف السبب ديال شي حاجه. la cause de quelque chose، ديال شي حاجه. داكشي اللي كنوضعو دوك الاسئله ديال بوكو. ثالثا
La cause de la phrase C est-elle négative ou positive? La cause de la phrase C. La phrase C, شنو هي؟ هي comme il est fatigué, il reste au lit. لأنه مريض غادي يجلس في هذاك. إذا la cause ديال ديك الجملة C. C هي اللي فيها comme il est fatigué, il reste au lit. La cause est négative. سلبية. بحال ديك ديال اللي قلت لكم بأنها حاجة خايبة أنه تلوث لو شوفية. دوزو السؤال 4. قال لك écrit كتب لنا une phrase avec une cause positive. كتب لنا شي جملة اللي فيها سبب زوين. مثلا j'ai réussi à l'examen grâce à ton aide. Grâce à ton aide. Grâce à ton aide. السؤال 5 اش كيقول لك dans la phrase C où est placé le mot comme. هضرنا عليه قبيله فين محطوط هاد الكلمه comme في الجمله C. Comme il est fatigué, il reste au lit. Elle est placé le mot comme. اش غنقولوا placé au début ولا تقول en tête de la phrase اللي بغيتي دير في رأس الجملة ولا au début de la phrase. هنا dans la phrase D في هاد الجملة D هي اللي قلنا il n'a pas pu venir ما قدرش يجي لأن à cause de son entorse à la cheville لأن ملويالو الشوية ديالو. Dans la phrase D pourquoi n'a-t-il pas pu venir علاش ما قدرش يجي à cause de son entorse à la cheville car il a une entorse à la cheville ولا une entorse التواء أصابع. ندوزو للجغرافيا واش كيقولوا لنا هنا في القاعدة. on appelle cause نسمي السبب لو موتيف دون اكسيون هو المسبب ديال واحد الفعل واحد لاكسيون واحد الفعل ولوريجين دان ايفينمون ولا الاصل ديال واحد الحدث يعني السبب في واحد الحدث. كون ما وقعتش هذه ما توقعش هذه. كون ما كانش عنده الكليان بزاف مصدع في كونطوار ما غاديش يتقلق ويتزير. كون ما كانش ولدو جاتو سخانه ما عندهاش طبيب. اذا لوريجين دان ايفينمون الاصل ديال واحد الحدث ولا السبب ديال واحد الحدث. بور ديجاجي لا كوز باش نكتشفوا السبب لا كوز اون بوز لا كيسيون كنوضعوا السؤال ديال بوركوا لماذا علاش. بور اكسبريمي لا كوز باش نعبروا على هاد لا كوز على السبب on utilise كنستعملوا هاد العبارات اللي شفتوهم باللون الليموني قبيله لي زيكسبرسيون سويفونت. هاد العبارات التاليه كار هادي كيكونوا وسط الجمله كار وباسكو كتكون وسط الجمله ممكن تكون موراها اون فويال كنحيدوا هاد الاخرى وكنديروا اكسون. كوم هادي كتكون في الاول الجمله غالبا بويسكو لانه اكوز دو كتكون في حاجه سلبيه. غراس ا كتكون في حاجه ايجابيه. بار مونك دو يعني كيكون حاجه سلبيه لان كتكون ناقصه مثلا الفلوس ما قادش يشري كتوبه ولا هذا. فوت دو حاجه سلبيه ثاني الخطا ديال هذا داكشي علاش وقع هذا. ندوزو لتحت لي غوما واحد لا غومارك هنايا قال لك كوم اكسبرسيون دو لا كوز. هذه كوم من كتكون كتعبر على السبب se met toujours en tête de phrase كتحط ديما في الاول ديال الجمله ولكن في لا كومباريزون كتحط وسط الجمله. عقلوا عليها في المقارنه. à cause de par manque de faute de s'emploie pour une action défavorable يعني كيستعملوا في شي حاجه خايبه عاد تمشي تحطهم في حاجه زوينه تقول حقا راه تا هادو دي زيكسبرسيون دو كوز. هي دي زيكسبرسيون دو كوز ولكن يكون المعنى ديالو ما صحيحش. مثلا غتقول له à cause de ton aide j'ai réussi l'examen ما صحيحاش. حاجه خايبه انه عاونك ونجحتي في الامتحان لا. إذا s'emploie كتستعملوا pour une action défavorable حوايج خايبه. exemple elle a été punie هو عوقب à cause de ses bêtises بسبب البساله ديالو ولا الحماضه ديالو. هنا الغدوبل هو كيسقط كيدوبل par manque de travail لانه الخدمه ناقصه عنده. فهمت ما كيجتهدش يعني ما كيعطيش وقت الامتحانات ديالو والدروس ديالو par manque يعني نقص في العمل. هانت ديك الهضره اللي قلت قبيله نرجعوا ليها هنا في القاعده. قال لك سيدي غراس ا بفضل ما نقولوش بفضل نقولوا شي حاجه خايبه. غراس ا سومبلوا بور اون كوز بوزيتيف ايجابيه واحد السبب ايجابي راه قلت لكم قبيله. اكزامبل القروج ا رومبورتي هشام القروج راه ربح دو ميداي جوج ميداليات
grâce à sa persévérance. Grâce à sa persévérance. La persévérance شنو هي؟ البيرسيفيرونس ما بغاش تخرج لي كاع معك لا. بيرسيفيرونس هي المثابره يعني كيداوم على واحد الحاجه. هو المعروف على هشام كروش هو انه مجتهد. هو كان باش كيتريني كيمشي تقريبا واحد 60 كيلومتر يوميا ديال لونطرينمون ما بين بركان والسعيديه. بدينا هو من مدينه بركان قريبه عليه السعيديه بشي 30 كيلومتر. كان كيمشي لها في الصباح ويرجع ليها في العشيه في لونطرينمون ديالو قبل ما يولي بطل اولمبي. دوزو الصفحه الاخرى اللي فاتت التطبيقات. اللي قال لك جو مونطرين ديال relève dans les phrases l'expression de la cause. هاد الجمل اللي عطاكم من تحت قال لك بين لنا فين هي الاكسبريس التعبير ديال السبب. يعني داكشي اللي استعملناه باش نعبروا على السبب. اذا نسطروا عليه relève قال لك جبدوا نسطروا عليه هنا ونكتبوه هنا باش نكونوا خرجنا. هنا في الجمله الاولى قال لك كوم منى اي مالاد لان منى مريضه il ne peut pas aller à l'école. ما تقدرش تمشي للمدرسه. اذا فين هو الاكسبرسيون دو كوز هنا هي كوم وكتكون ديما في الاول الجمله راه قلناها قبيله كوم تكتبها هنا. ندوزو اللي تحت منها الجمله الثانيه كسيدي داكيا ne peut pas attraper la grippe. داكيا ما يقدرش يجيها الزكام car elle est vaccinée لانها ملقحه. اذا فين هو هنا الاكسبرسيون دو كوز هي كار نكتبوها هنا عاود لانها دايره تلقيح. نشوفوا اللي موراها كسيدي ta maman n'est pas contente. أمك ليست سعيدة parce que tu ne t'es pas lavé les mains لأنك ما غسلتيش يديك. أمك مقلقة حيت ما غسلتيش يديك مثلا وجلستي تاكل. إذا فين هي l'expression de cause هي parce que ندوزو الجملة اللي موراها دي اش قال لك tu es tombé malade. أنت طحتي مريض par manque d'hygiène بسبب نقص في النظافة. إذا فين هو التعبير ديال لا كوز هو باغ مونك بسبب نقص. هذا ديفافورابل ماشي حاجة زوينة. باغ مونك بسبب نقص في النظافة. هنا سيدي شنو قال لك تي اون بون سونتي أنت في صحة جيدة غراس بفضل. شفت الفرق ما بين حاجة زوينة وحاجة خايبة. غراس ا طون اكتيفيتي سبورتيف بفضل نشاطك الرياضي. النشاط الرياضي ديالك. إذا غراس ا grâce à. ندوزو للسؤال je m'évalue. je m'évalue نشوفو السؤال 8 ياك transforme les phrases suivantes en employant grâce à ou à cause de. هاد الجمل هادي غنحولوهم نلعبوا فيهم شويه باش نستعملوا اما grâce à حاجه زوينه ولا à cause de الحاجه الخايبه بالطبع. هنا سيدي شنو قال لك puisqu'elle est blessée لأنها مجروحة ولا مقصحة ولا blessée elle ne peut sortir ما تقدرش تخرج. إذا شنو غنقولو elle ne peut sortir راه حاجة خايبة أنها مضروبة. إذا ما نديروش grâce à. elle ne peut sortir à cause de نكملو sa blessure. جرح ولا كسر ولا هذا. أن بليسي ولات بليسيور كنهضرو على المصدر بسبب إصابتها. هنا الجملة الفراز بي اش كتقول لنا فراز بي سيدي كيقولك باغ مونك دارجون بسبب قلة الفلوس il ne pourra pas acheter هو ما يقدرش يشري سي ميديكامون الدواء ديالو. ما يقدرش يشري الدواء ديالو لأن ما عندوش الفلوس. إذا شنو غنصبحو من هنا نبداو شنو غنقولو il ne peut pas acheter il ne peut pas acheter ces médicaments à cause de إن حاجة خايبة de غنقولو son manque d'argent النقص ديالو في الفلوس d'argent.
شوفوا الجملة اللي موراها اش كتقول. ياك أسيدي tu réussis les exercices physiques كتنجح في التمارين الرياضية parce que tu as de la volonté لأن عندك الإرادة القوية. tu as de la volonté. إذا اش غنقولو tu réussis تنجح في التمارين الرياضية grâce à بفضل. هنا ما نديروش بسبب grâce à لأن حاجة زوينة أنك تكون ناجح à ta volonté الإرادة ديالك القوية. الدرس ساهل وكلشي كيعجبو لأنه ساهل بأنك تخدمو. أنا قال لك أسيدي جو ريسبكت لو ريجيم أليمونتير أنا أحترم الحمية الغذائية كار جو سوي مالاد لأنني مريض. إذا هاد لأنني مريض راه حاجة خايبة. إذا ما نديروش كاس نديرو أكوز دو. إذا جو ريسبكت لو ريجيم بالسيف عليه يحترم لو ريجيم أليمونتير بسبب المرض اللي فيه à cause de بسبب مرضه مرضي لأن هو اللي كيهضر بسبب مرضي. هنا الجملة الأخيرة اش كيقول لك elle se sent هو يحس نفسه elle لأنها بنت نقولو elle se sent heureuse هي تحس بنفسها فرحة car sa maman se rétablit لأن أمها كتشافى يعني كانت مريضة أمها وكتشافى. إذا اش غنقولو elle se sent heureuse كتحس براسها ناشطة فرحانة. حاجة زوينة أن أمها ولا خايبة أن أمها تشافى حاجة زوينة. إذا اش غنقولو غراس أو ريتابليسمون هاد ريتابلي كتولي المصدر ديالها ما كيبقاش فعل وإنما كيولي مصدر heureuse غراس وهنا ثاني غتحصل غراس أ لو ريتابليسمون اش كتولي كنقولو أ لو غراس أ لو ريتابليسمون أ لو كنعرفو بأنها كتولي أو. إذا اش غنقولو غراس أو بفضل الشفاء أو rétablissement de sa maman ديال أمها. مزيان غيقولك exprimer la cause dans ces phrases ولا يقولك شي حاجة. إذا انتهى الدرس هذه الصفحة 119 التطبيقات ديال لا كوز.